اول مرة بشوفرها واول مرة ببيع ترمس. قرب على الطيب، قرب، تعدق لك تعدق لك تاع. ايام زمان كانت الورقة اسمك، يعملوه هيك مثل البوق ويعبوه، كانوا يبيعونا اياه ب4 ليرة هيك شيء يعني. يقولوا له قرب قرب دوق البوق مثله ما بتدوق. قرب يا ابو العيلة قرب. قد ايه؟ يلا ب 500 ليرة هيك، ها حتى ما تقول انه ما عم بيعك، عرفت كيف؟ والله بس يا لا معلش اول مرة، معلش بس هي الورقة رخوة. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بالزبونات الطيبة يا هلا. هلا يا ماما. وين 500؟ وين راح؟ طب اثنين لغاية ال 500 بلشنا من هلا والله وين راحت 500؟ أربعة الطيب. صحتين. صباح الخير يا اسطى. يلا شو مش أحد. ازيك ازيك انت يا اختي؟ قربي قربي يلا قرب على الطيب. البوق ب1000. قرب. بقول لك ليش نقيت الترمس؟ لأنه بالزمانات كانوا يقولوا لي بتتنازلي عن كرامتك بشغلك ولا ما بتتنازلي؟ قلت لهم إذا بدي أوصل لوقت دايما بقولها اتنازل عن كرامتي بشغلي، اشرف لي بيع ترمس. انا بشتري لك العربية. لا لا لك هلا بفلك على بدي يلا تعال بس اشتري هالبوق. هلا هلا بالشباب، هلا بالشباب الطيبة. هات 1000 هات 1000 خيي روح. بدك ملح كثير ولا شوي؟ يا هلا يا هلا يا هلا، صحة وانا على قلبك. صحتين حبيبي، مطرح ما يسري نمرة. روح حبيبي طقبني روح. ده الصبر أمره طال. لونهم غير شكل. لك هيدول غير شكل لونهم أكيد. هول مسلوقين ومهبهفين حبيبتي. شو هيك مغسلينهم 4 5 10 مرات. بس حطوا ملح. هلا صار على البوز ما في شيء بالكعب. خدي اقبلني ربك، روحي انت اللي بتفهمي. الله يعطيك الصحة. قرب على الترمس. الحلوة دي قامت. ما بدك منها حياتي انت. حضرتك من برج حمود؟ اي نعم. خلقتي هون؟ لا. ما خلقتي هون، جيتي من بعد ما انا فليت يعني. يمكن. قد الترمس؟ لك بعمركم انا شباب الطيبة، الله يحميكم. صباح الخير يا اسطى، ما تشد حيلك يا ابو صلاح واضربها صرمة. صحة وهنا. كيفك انت؟ طمنيني. بعدك شارع هونيك قاعدة باخر الشارع؟ اخر شارع. حدا بيجي صوبك شيء؟ لا ولا. يلا صحتين. بدك ملح كثير ولا شوي؟ سك عم تمسك. صحة وهنا يا رب. كثير حلو لما الواحد بيطلع قرش من عرق جبينه. سربين على البيت. رح تغيب الشمس. هلا هيدا الوقت الواحد بيروح يتعشى وبيحضر طوني بارود.